عليكم اخوان اخوات، مجموعة طيبه، اخوان في الله، تبارك الله على الجميع. بعد التطورات ديال هاد الكتاكيت، اللهم بارك، كما تقاسم معكم من اليوم الاول ديالهم، خروج ديالهم من البيض. هنا تبارك الله الفلوس كبر، بسم الله ما شاء الله. يعني وعزلتهم، قسمتهم، مش عزلتهم، قسمتهم على الطابق الفوقاني والطابق التحتاني، لان الفوقاني ولا ضيق عليهم. هما الكشكوت ديالنا، اللهم بارك. الترموستا ديالي ركبتها مؤقتا حيت بغيت نتقب الشينيور، تيتخلعوا بزاف. صافي فيكسيتها بحال هكا، درتها مؤقتا، وراه تبارك الله ضابطه الحرارة 32، 32.2، والفوقانيه راه فيها 33.0. راه طفاو البولات ملي تنشوفو 33، يعني انا ما عطيهاش 33، انا عطيها 32. راه من وصلت درجه الحرارة المناسبة راه طفاو البولات. وهذا هما التطورات ديال الكتكوت، تبارك الله، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. راه غادي في التطور، بسم الله ما شاء الله. والعمر ديالهم اليوم، العمر ديالهم 14 يوم. كما انا كلشي راه مقيدو هنا في الكتاب. ها هي فين ديال الكروه، ها هي 14 يوم. والحمد لله عدد الوفيات كاين عا واحد مات ليا نهار 6، وهذا هو اللي كاين. غادي معاهم دابا 24 ساعة الإضاءة، يعني ليل ونهار. الحرارة 31، خصها تكون normalement دابا هنايا اللي وصلوا فيها تكون فيها 30. انا راه باقي داير ليهم 32. اول البارح نسيت ما نقصتش ليهم، ولكن اليوم راه نقص ليهم، وعادي عادي الامر، تيبقاو غاديين عاديين. ها تيبارك الفلوس مريح مرتاح واخد راحته، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. منتشر والحمد لله، راه كبر تبارك الله. وليتي ساعة حتى الكتكوت باش ينمو مزيان، يعني حتى العناية وكذلك حتى الامهات اللي كانوا مزيانين، بسم الله ما شاء الله. هذا راه كان بيض، شي اخويا نور الاسلام، هذا راه قلت لي بيض، او كان راه بدا يطور اللون ديالو، اي ما بقاش ابيض. الله يسخر الامور، هادشي اللي كاين. تقاسموا مع الاخوان وقولوا لنا الراي ديالكم. تبارك الله الفلوس ديال 14 يوم هذا. وهذا هو اللي كاين. التجربة راه تنتقاسموا مع الاخوان، بالنسبة لينا اول مرة ندير هاد التجربة، راه تنتقاسموا مع الاخوان اللي كاين، تنتقاسموا معاهم. الله يسخر ويبارك الجميع. اليوم تيخاف، عارف وصل ليه صافي. جي هضرنا دابا نهضروا على الترموستا شوية. عندنا هاد البولاط، عندنا هاد الاحمر والكحل راه ديال الضوء، وهاد الصفرين الصفر والكحل راه هما ديال الاناره. راه ديال ليهم هنا جوج بولات ديال المصابيح ديال التدفئه. كاين عندنا هذا، كاين عندنا الاخر، وهذا ال LED، هذا راه ال LED، هذا تيعطيها الاضاءة. والله يسخر الامور. معكم خوكم زكريا ابو حمزة، هادشي اللي كاين، نتمنوا الخير للجميع. هذا راه خليته قبيلة محلولة واحد شوية، نسيتها محلولة، جيت وانا نلقى الفلالس خارجين شي 4 ولا 5 باركين البوراز ديالو. بحال الفيوم راه تيخاف، راه كما هضرنا على قبل. وهذا هو اللي كاين. معكم خوكم زكريا ابو حمزة، وحنا غاديين مع الاخوان ديالنا في التجربة مع الكتاكيت. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. الله يسخر الامور للجميع الاخوان.